هاد المكامله بالاجزاء كانت قاصحة في l'examen 2023. قالوا لهم montrer que. غنطبقوا حنا l'intégration par parties، مكامله بالاجزاء. شنو تنديروا؟ تناخذوا I وكناخذوا V prime. دائما I كنوضعوها هي ال ln، و V prime كنوضعوها هي ال polynôme x moins 2 au carré. كتعرفوا بان I كنديروا لها الاشتقاق ديالها، والاشتقاق ديالها هو I prime على I، كنعرفوا نطبقوها. وال V prime غنبحثوا ليها على ال primitive الاصليه. كي غنديروا لها؟ كنلاحظوا ان x moins 2 هي f. الا اشتقينا x moins 2 تعطينا واحد، هو اللي قدامها. اذا هذا واحد هو f prime. غنطبقوا هذه القاعدة ديال f n un plus un على n plus un. اذا غنحيدوا f prime وغنزيدوا un، غتولي x moins 2 à la puissance 3 على 3. من بعد غنطبق l'intégration par parties. كندير معقوفه من لاندا 3 وتنضرب I fois V، كندير ناقص، كندير التكامل وكنضرب I prime fois V. هادشي x moins 2 مع x moins 2 غتبقى 1 على 3 x moins 2 au carré. هذيك 1 على 3 اللي كان مضروب هنايا خرجتو خارج التكامل. مزيان. دابا هنا غنعوض x ب3 وندير ناقص ونعوض x ب lambda. هنا 1 على 3 نحتفظ به، ولكن هاد التكامل هذا غنقلب له على ال primitive الاصليه. شنو الاصلية ديال x moins 2 au carré؟ ها هي عندي، هي x moins 2 à la puissance 3 على 3. وغنسد، غندير من لاندا 3 وغنكمل نفس الطريقه. غادي نعوض x ب3 ونعوض x ب lambda. ديروا لنا j'aime و partage باش نديرو لكم بحال هادو.